تجيب وزاريات تاخذ 100. والله ابد، هي وزاريات تجيبها من 2013، اذا ما تجيب 100 تعال عاتبني. ما تترك تجاوب. يعني انت لا عبالك انه مثلا فكرة منها، هن الوزاريات نفسها يكرروها. زين استاذ وين ما اجيب مالتي لحق يقراهن؟ يعني اذا يضبطها ينضبط. شوف هسه مثلا العام ننصح دور ثاني اجل، اول العام عادي اجل، هاي السنة دور ثاني ما حد ينصح به، ليش؟ دور يعني حتى لو الطب قال اقدر افصل. دخول شامل. لا اذا الطب مثلا قال اقدر افصل، يعني ما لحق اكمل مادة. استاذ هو يدخل الشامل يعني حتى نسبه نجاح ما راح تطلع قوية. لولا جماعة الدخول الشامل ما بيهم نسبه النجاح قوية مثلا. هو شلون يقول لك اني كليه، مو انت بالدور الاول راح يقبض كليات. صحيح. حجي هسه انت قاعد تقرا هنا وياك بعد 750,000 طالب دا يمتحن بالعراق. من الدور الاول اكو ناس تقرا من الصبح لليل. نسبة الكليات مال الطب والهندسة بالدور الثاني تقبطت الكليات، فشو يسوي؟ صعد الاسئلة، خاصة هاي السنة لان دخول شامل. طبعا كلها تاثر، فمن الدور الاول اعبرها شلون ما كان. وال90 وال100 وال70 كلها نفس الشيء. احنا رجمية. زين نفس الاخير استاذ نقرا بس بابا هي شغله الفيزياء، الحلو بالفيزياء انه اسئلتها مبينة. زين شلون؟ بس وزاريات. بس وزاريات؟ والله بس سؤال يجي سؤال وفرع. باوع ودير بالك تتقشمر بسالفة. شنو؟ انه اسئلة ثرائيه، ماكو اي ثرائي. هسه واحد من عندكم يقول استاذ مو العام اجى السؤال، ترى السؤال مال العام مو خارجي. لا مو خارجي. انا اقول لك شلون، فكرتين دمجن بفكره واحدة، ربط مختلط ومتسعه مجهول. موجودة القوانين عندك. خلاها بس صفط القوانين تحل. زين؟ فاي سؤال خارجي دير بالكم من عنده، والله حرامات انه تضيع وقت بسؤال خارجي. الفيزياء بس وزارياتها. ودير بالكم تتركون نشاطات، حرامات النشاط ب 10 درجات. استاذ هو يعني هسه مثلا اكو نشاطات بعيدة عن القراءة، مثلا النشاطات اللي نقدر نقول عليها مال الفصل الثاني. هو على الكهرباء المحتثه الذاتية. هذا كلش مهم. مالت الفصل السادس الظاهرة الكهروضوئيه. مالت الفصل الثامن الاطياف. يعني هسه مثلا مالت مالت الفصل الخامس الاستقطاب وغيره العام يجن ثلاثة يجن العام دور اول ودور ثاني، فيعني صعب وجهيتها. زين؟ طيب بس سؤال استاذ شو اسمه نواتج محاسب على الارقام؟ شوف راح اقول لك على شغله، ذاك اليوم صار علي بي انتقاد وارجع واكرر. الفيديو عليك ولا ناتج.